سلام، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وكاملين في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله غندير معكم هاد النجيلات كيف ما تتشوفوا، اللي معمرين بالكفته وبالقلب ديال الدنجال. تيجيو زوينين، شهوة منهم، تيجيو لذاذ بزاف، تيعجبوا الوليدات ولا هكا شي حد اللي ما تيبغيش ياكل الدنجال ياكلوا بها الطريقة هذه. صافي، هنايا غادي ندوز لطريقه التحضير ديالو. عندي هنايا واحد الدنجالات كيف ما تتشوفوا، غنحيد لهم هاد الوريقات هادو اللي خضرين. صافي، راه كلشي تيعرف ينقي الدنجال. صافي، تنقص ليه من هذاك العود ديالو وتنخليه ما تنحيدوش كامل. غادي نخوي الدنجال من الداخل هكا بالسكين ولا بواحد المعلقة. صافي، وكتخويوه من الداخل. الطريقة راه سهلة تبارك الله، راه كلشي تيعرف يدير هاد الطريقة هذه. غنبقى مستمرة حتى نكمل هاد الدنجال اللي عندي كامل، وغادي نحتفظ بالقلب ديالو حيت راه حتى هو غادي نستعملو، ما غاديش نرميه. كيجي زوين بزاف وتيجي لذيذ، بالاخص فاش تيكون هكا فتي وتيكون جديد الدنجال راه تيكون زوين. صافي، انا خويت هذاك الدنجال غادي نحطو هنايا في واحد اللاطه كما تتشوفوا، نستفو. صافي، غادي نزيد عليه هنايا زيت الزيتون، غادي ندهن هاد الدنجال هذا، ندهنهم وصافي، وغادي ندخلهم للفرن. كنسخن الفرن على 180 درجه. صافي، وملي تدخلوهم الفرن احضيو معاهم باش ما يتحرقوش. دهنوا الدنجال كامل، تيجي زوين صراحة، راه كيجي بنين بزاف، تيجي لذيذ. حتى هاد الطريقة ديال الدنجال كتجي زوينة هكا فاش تنعمروه تنديروه في الفران، كيجي مختلف شوية، ماشي بحال هكا تنبقاو غير زعلوك ولا تنديروه بشي طريقه اخرى ولا les gratins. صافي، انا كتشوفوا كنقطع هاد القلب ديال الدنجال، قطعو كامل. خديت هنايا واحد البصيلات كيف ما تتشوفوا، غنقطعهم حتى هما هكا طريفات رقاق. نرقو هاد البصله هادي، ما نخليوهاش غليظة باش هكا تطيب مزيان وتجي ساهله في الطياب ديالها، وحتى في الماكلة ديالها ما كتجيش باينة بزاف. خديت هنايا 3 ديال الفصوص ديال الثومه حتى هما كنقطعهم. صافي، غادي نحط هنايا واحد المقيله اللي غندير فيها هنايا الفلفله الخضراء والحمراء مع هذيك البصله اللي قطعت. غنزيد عليهم زيت الزيتون كيف ما تتشوفوا ومليحه. صافي، كنخليو يتشحر شوية هاد البصيله مع الفلفله. خديت هنا شوية ديال الربيع تنقطعو، قزبر معدنوس تنقطعو حتى هو رقيق، غير شوية ما تكثروش منه باش ما يجيش باين بزاف. وحتى مع la sauce عاوتاني راه غادي ندير شوية ما تيجيش باين بزاف، جينا الصوص خضر. صافي، راه غادي نزيد هنايا هاد الدنجال على الفلفله وعلى البصله، وغادي نخليهم يتشحروا مزيان. صافي، حتى كيدخلهم الطياب كنبقى نغطي عليهم، وغير هذاك البخار ديال المقله اللي تيرجع راه غادي يطيبهم مزيان. ما تنزيدش عليه الماء، غنزيد من بعد شوية ديال الماء ماشي دابا، حتى كيتشحر لينا هادشي مزيان. على ديك الساعة نقدروا نزيدوا شوية ديال الماء، يعني ملي نبغي ندير العطريه ماشي دابا. هاد الطريقة هادي تيجي بنين، كيجي بنين كثر. انا خديت هنايا واحد شوية ديال الكفتة كيف ما تتشوفوا، في نفس المقله حطيتها غادي يتشحر كلشي. صافي، هكا تنبقاو نحركوها حتى كتشحر مزيان، يدخلها شوية الطياب. عاد كنبدا هكا نخلط كلشي في مرة. صافي، وكنخلي كلشي تيتشحر. غادي نزيد هنا شوية ديال البزار وشوية تاع سكينجبير والكركم. زدت هنايا الثومه، وغادي نزيد حتى الربيع. صافي، هنا غنزيد شوية ديال الماء كيف ما شفتوا، غير شوية ماشي بزاف. زدت الزيتون وشوية ديال الحامض. الماء ما تكثروش، ديروا غير شوية. صافي، غير على حساب ديك العطريه فاش ديروها، بحال باش هكا تتطلق وتدخل مع هذيك الكفتة ومع البصله والدنجال. في نفس المقله خديت هنايا لاصوص ديال المطيشه، حكيت واحد المطيشات طحنتهم، حيت ليهم الزريعه وصافي وصفيتهم. زدت الثومه وشوية ديال الربيع، شوية ديال الكركم، شوية تاع البزار وسكينجبير، كمون. صافي، غادي نخليهم يطيبوا. هاد الدنجال ملي تشوى في الفران غادي ندير ليا ديك الحشوه اللي طابت ديال الكفتة. غير هذيك الحشوه راه تجي بنينه بزاف، كتجي لذيذة، تقدروا تاكلوها غير بوحدها بحال هكاك. صراحة كيجي زوين بزاف وتيجي لذيذ بزاف، ما تشبعوش منه. تقدروا ديروه غير بوحدو بلا صوص، تقدروا تزيدوا عليه غير فروماج بحال هكا كيف ما تتشوفوا صافي، وتاكلوه بحال هكايا ماشي مشكل. هاد la sauce هادي هيا راها طابت، وغادي نزيد عليها انايا شوية ديال اليازير وورقة سيدنا موسى. نتوما غتشوفوا معايا غادي نزيدهم، حاولوا تزيدوهم من قبل، انا نسيتهم عاد زدتهم صافي. وغنزيد شوية ديال الزعتر، ضروري ديروهم من الاول، والا ما كانوش ماشي مشكل صافي. راه زدت هنايا الزعتر كيف ما شفتوا في واحد، خديت هنايا واحد لاطه د الفران غادي نحط فيها هذاك la sauce. غير هاد la sauce بوحدو راه تيجي بنين بزاف. شفتوا راني درت الربيع وما جاش باين بزاف، شي علاش قلت لكم ما تكثروش الربيع صافي. تنحاول نقاد هذاك la sauce. غادي نبدا نحط هاد الدنجال ديالي. حاولوا تحطوه على حساب الطريقة ديالكم وعلى حساب اللاطه اللي عندكم ماشي مشكل. انا راني قاديتهم هنايا وغنبدا نحط عليهم الجبن صافي. هنا راه كلشي طيب، وندخلهم الفرن غير باش يذوب هذاك الفرماج وصافي. كلشي موجود، كلشي طيب صافي. الجبن تقدروا ديروا اي جبن بغيتو كتفضلوه ماشي مشكل صافي. ها نتوما شوفوا كيفاش جات، دخلتها الفران غير داب الفرماج وجبتها. كنتمنى يعجبكم وتجربوه. بسلامه.